Astaghfirullah العظيم. Alors, mademoiselle, monsieur, c'est toujours la suite le cours dernier, ce concernant les segments dans l'IELD management, les segments dans le domaine touristique pour l'IELD management, pour appliquer l'IELD management. Donc, كما شفتوا هنايا إلا نسينا ما قلناهاش ولا غفلنا عليها. Donc, في chaque catégorie, mademoiselle, monsieur, شنو كنلقاو؟ كنلقاو des éléments. شنو هاد les éléments؟ donc les caractéristiques de ce segment، المميزات نتاعو باش يكون معروف، او لا بمعنى اخر les attentes نتاعو. ثاني حاجه كيتيلي شكون هو هاد لو سيغمون هذا، دونك المصدر نتاعو كومون، شكون هو spécificité ce type de contrat. Spécificité ce type de contrat. Qui est-il? Qui sont ses besoins? Quels sont les besoins de la catégorie? Comment il vient-il? D'accord? Comment va-t-on chercher? Ce sont des éléments, mademoiselle, monsieur, pour qu'on va comprendre. Donc, les éléments qu'on analyser donc, هادو أسئلة وكيتعطيونا أجوبة. Donc, هاد الأسئلة هادو هنايا هو le problème. Quels sont les besoins et les attentes نتاع الكليو individuel. Donc السؤال انت باش خاصك تجاوبه، شنو خاصك تجاوب على السؤال؟ qu'est-ce que tu dois faire. Donc bien sûr tu dois chercher chez qui. عندما تقلبش عند شي واحد اخر، تقلب عندك نتايا. الكليون كيجي عندك، ان فوا كيجي عندك الكليون راه كدير واحد الحاجه اللي هي سامبل او بسيطه. اشنو هي؟ وانك tu vas faire واحد الكيستيونير دو ساتيسفاكسيون. Le questionnaire de satisfaction. Ou je suis un questionnaire de satisfaction. C'est tout simplement, mademoiselle, monsieur, le client, une fois qu'il s'allie le séjour, qu'il s'allie le voyage, d'accord? Donc, est-ce que tu as le questionnaire? Questionnaire. Oui. Oui, c'est qui a parlé? Ok, donc je pense que c'est Amina qui a parlé en même temps les parties. Je pense à sa connexion. Mais كتسمعوناش الشباب نو؟ حليمة؟ Oui, مسموع أستاذ مسموع. Ok, الله يعطيك الخير. Donc j'ai des questionnaires de satisfaction client. Donc هاد الكيستيونير de satisfaction client اللي كيخلينا اننا نعرفوا هاد لي زيليمون اللي عندنا هنايا. اشنو كيبغي هاد الكليون، اشنو كيبغي اكس كليون. هاد لو سيغمون هذا ديال لي فام دافير، نهار جات عندنا اون فام دافير ولا كيجيو عندنا دي فام دافير وكنعطيوهم داك الكيستيونير وكنلاحظوا لي بوزوان تاعهم عن طريق لا دوموند، عن طريق لا دوموند نتاعهم، عن طريق لي زاتونت، الانتظارات نتاعهم المعبر عنها، لي زاتونت اكسبريمي. داكور؟ كنعرفوا حنايا كل كاتيجوري كنعرفوها وكنكتبوا ولا كنسجلوا ولا كنمونسيونيو هذوك لي بوزوان نتاعهم. داكور؟ كنسجلوهم. اي كوم سا اون فوا كيجي عندنا ان اوتر كليون من نفس الكاتيجوري ولا نفس السيغمون، نفس الفئه اللي كاين فيها، اللي كان فيها واحد الكليون قبل. داك دونك كنحاولوا شنو نديرو حنايا، اوليو باش هو انه غيطلب شي حاجه داكشي اللي بغا، غيعبر على الانتظارات نتاعو. انت tu vas satisfaire les besoins نتاعو، tu vas satisfaire les attentes نتاعو، الانتظارات نتاعو قبل هو ما يهضر، قبل هو ما يقول لك انا بغيت غيتعطيه انت داكشي اللي بغا. داكور؟ اي هذا هو لوبجيكتيف نتاع هاد لي كيستيونير دو ساتيسفاكسيون. دونك هادو هما من بين الطرق باش اننا حنا كنبداو كنديرو هاد لا سيغمونطاسيون تاعنا، باش كنديرو واحد لو سيغمون وكنسميوه اما سيغمون افير انديفيدويل ولا سيغمون اجونس دو فواياج او لا. يعني هاد التقسيم هذا ماشي الكليون اللي كيقسم راسو براسو، حنا اللي كنحطو كنديرو واحد الكاتيجوري، واحد الفئه. داكور؟ وكيجي اللي كيشبه في داك الفئه كنحطوه معاهم، كيشبه فيها او نيفو نتاعش، il ressemble عند ديك الفئه من ناحيه نتاع لو كومبورتمون، من ناحيه ديال لو كومبورتمون بيان سور اللي هو التصرفات
Mais اش من التصرفات c'est le comportement d'achat. Le comportement d'achat تاع alors c'est comment affaire agence de voyage هي اللي كنا شفنا البارح قلنا هاد الناس هادو هنايا هاد لو سيغمون هذا داكور اللي هو ان سيغمون انفير انديفيدويل كيجي بوحدو هو كليون دافير مي كيجي بوحدو مي il passe عن طريق اجونس دو فواياج ما كيجيش ماشي هو كوربوريت ماشي هو خدام في لونتربريز والناس ديال لونتربريز كيعيطوا على لوطيل وكيجي نو هذا السيد عارف واحد شويه شنو كيدير اشخاص عارفين واحد شويه شنو كيديروا يعني كمؤسسه اللي كتصيفط لنا الكليون دافير دونك اشنو كيديروا واحد الكونفونسيون ولا كيديروا كونطرا اون جينيرال افيك اون اجونس دو فواياج هاد الكونطرا اللي كدير بين لاجونس دو فواياج هما بحال كيبغيو يسافروا كيعيطوا على لاجونس السلام عليكم لاجونس بغينا نسافروا كيقول لهم Monsieur, مرحبا ها انت سير وي مادموزيل monsieur, وي امينه صدق دعوة تبارطاجي معنا l'écran عافاك. هي مادموزيل راه خرج ليا ميساج دابا خرج ليا ميساج قال لي ودي راه كاين ان بروبليم تاع البارطاج دابا افون كو tu vas me parler راك يسحب لي مشكل من عندي. نو يلا بحال دابا شوف دابا انا تلق الموديول وما كنشوفش شكون اللي حاضر داكور دونك كون tu m'as parlé دخلت لتما بان ليا ايرور ديال تاع البارطاج ديال ليكرون maintenant c'est bien وي صافي طلعت. ok merci beaucoup mademoiselle الله يعطيك الخير c'est bien de se défendre طلب حقك. Alors, j'ai dit segment affaires individuelles, agence de voyage. Donc, هذا هو une entreprise qui a عن طريق agence de voyage باش أن هي il va voyager. Alors, les besoins les attentes نتاعهم بحال les autres individuels d'affaires. parce que بحال نقولوا client d'affaires هو واحد الكاتيجوري اللي كيبغي واحد شوية أي شوف احنا on a déjà vu pour la première fois نتاع هنايا segment d'affaires individuel plein tarif les éléments اللي كاين هنايا كلهم les éléments اللي كاين هنايا كلهم سي لا ميم شوز كيتعاودوا مع من مع دي زوتر بيان سور كيتعاودوا مع دي زوتر بوركوا باسكو هما كلهم في نفس الكاتيجوري يعني داكشي اللي كاين هنايا كيتزاد عليه كيكون سي ان بو دو بلوس مي ils ont les mêmes besoins les mêmes attentes que اللي شفنا اول سيغمون اللي هو individuel affaires individuelles plein tarif. Alors maintenant mademoiselle monsieur عندنا les clients affaires les groupes de société clients d'affaires groupe de société كملنا clients d'affaires agence de voyage non ماشي مشكل. Alors client d'affaires individuel agence de voyage qui est-il il s'agit de tous les mouvements individuels à faire qui transitent par une agence de voyage quelle que soit sa forme. Un client d'affaires individuel régi عن طريق une agence de voyage كيما كان النوع نتاع سواء داك l'entreprise دايره contrat مع l'agence soit ما دايرش contrat مع l'agence soit il y a déjà une connaissance soit ما كايناش connaissance mais le client كيجي عن طريق agence de voyage tous les mouvements individuels à faire qui sont transit كيمروا عن طريق une agence de voyage كيمروا عن طريق une agence de voyage. Alors quels sont les besoins et les attentes نتاع هاد الناس هادو هنايا d'accord les besoins et les attentes pas de différence quant aux besoins aux attentes précédentes نفس les besoins ونفس les attentes اللي هي précédentes نتاع من نتاع ما هو client individuel affaires client individuel affaires la particularité نتاعهم شنو هي هو انهم كيتعاملوا مع une agence de voyage كيتعاملوا مع une agence de voyage particularité هي الخصوصيه الاخرين ما شفناهمش كيتعاملوا مع اون اجونس هادو كيدوزوا عن طريق لاجونس دو فواياج واش باش يستافدوا من لي بري موان شير واش باش يستافدوا من لي زافونتاج دون اجونس دو فواياج وي ممكن نو با فورسيمون مي هما ما كيبغيوش يخدموا دي بيرسون
نخدم انا شخص عندي في لونتربريز غيتكلف لي باش يدير لي كونطرات مع دي زوتيل او لا كونطرا مع دي زاجونس دو فواياج او لا دونك كنكلف اون اجونس دو فواياج هي اللي غدير لي لو طرافاي وغتشد الكوميسيون تاع على اي طرافاي دارتو سواء مع لوطيل اللي صيفطوني لعندو او لا معايا انا على حسب الخدمه اللي خدموا معايا بطبيعه الحال. عندنا كومون فيان-تيل كيفاش كيجيو هاد لي سيغمون هادو نتاع individuel agence de voyage comme pour le segment individuel affaire rate avec un intermédiaire بنفس الطريقة باش كيجي عندنا كليون افير أول واحد شفنا غير كتزاد شنو كتزاد لا particularité اللي هي سي un intermédiaire هو سي une agence de voyage. Comment va-t-on le chercher؟ حنا بغينا نقلبوا على هذا لو كليون هذا كومون يفاطون لو باردون كيفاش غيجي عندنا هو الوغ دو كا دو فيغور سون انفيزاجيبل كي عندنا جوج ديال الحالات. الحاله الاولى هو سوا لاجونس دو فواياج ني كان انترميديير ريسيفور دوردر داكوغ دونك لاجونس دو فواياج كتقلب يعني كدير ستا اكزيكوتور بمعنى ستا اكزيكوتور دونك انت كتعيط على لاجونس ولاجونس هي اللي كتصايب ليك ولا il va le réserver او لا il va vous envoyer لاجونس هي اللي كتكلف داكوغ انت كتعيط عليها او ما كيتكلفوا سوا لاجونس دو فواياج il est décisionnaire. L'agence de voyage il est décisionnaire, ça veut dire quoi? L'agence de voyage il va organiser l'événement, il va organiser le congrès, il va organiser la conférence, le séminaire, l'événement en général وكتصيفط ليك كتبيع ليك وانت كتقبل وكتديك هي فين بغات هي. الحاله الاولى انت اللي بغيتي تمشي كتعيط عليهم هما كيديوك فين بغيتي والحاله الثانيه لاجونس دو فواياج دارت واحد ليفينمون كيومن دي واحد لو سيرفيس وبعثوا ليك نتايا ولكن داتك فين بغات هي بالرغبه نتاعك نتايا. دونك هادو كليون افير اللي هو انديفيدوال اجونس دو فواياج. Maintenant affaire groupe société et séminaire résidentiel. Donc groupe affaires donc il y a individuel agence de voyage l'elfort d'accord individuel agence de voyage تحت منها affaire malo au groupe société séminaire donc groupe donc l'individuel a dit groupe donc يعني الطريقة il va être différente d'accord donc qui sont-ils شكون هما هاد كليون افير groupe clients affaires groupe de société les groupes de société ou là des séminaires résidentiels. Ok, اشنو هي séminaire résidentiel séminaire résidentiel mademoiselle monsieur هو واحد ليفينمون مؤتمر. هذا المؤتمر هذا تيكونوا فيه غير الناس ديال لونتربريز داكوغ الناس ديال واحد لونتربريز بيان سور كيتسمى سيمينار ريزيدونسيال او لا سيمينار انترن او لا سيمينار فيرمي داكوغ كيكون داخل ولا كيكون مغلوق ما كيمكنش يدخل اي واحد اللي خارج على الناس اللي عندهم اهتمام بداك المؤتمر. Qui sont-ils? Ce sont des hommes d'affaires qui se déplacent de façon collective dans le cadre professionnel. Donc, un groupe affaires, le groupe société, ce sont des hommes d'affaires qui se déplacent, qui ينتقلوا من بلاصة لبلاصة بواحد لا فاصون اللي هي كوليكتيف. الأولى اللي انديفيدويل كل واحد بوحدو هادو كيمشيو كوليكتيف mais dans un cadre professionnel. Séminaire de travail, visite l'entreprise, réunion, même qui me pour but les voies le travail. La réservation et la facturation, d'accord, sont centralisées auprès d'un unique prescripteur. Donc, il y a soit la réservation, ou là la facturation, ou là l'ordre du service, ou là l'organisation, que tu centralisée عند واحد الشخص اللي هو المنظم ديال داك l'événement. La durée moyenne du séjour varie de 3 jours bien sûr. Donc la durée moyenne كتكون presque 3 jours على حسب اغلبيه نتاع دي زيفينمون نتاع دي كونغري نتاع دي فيستيفال تكون entre 3 حتى 5 jours bien sûr. donc هذه هي لي موين ديال لي زيفينمون. Comment vient-il كيفاش كيجيو عندنا بنفس الطريقه بنفس السيركوي ايدونتيك بنفس الطريقه باش كيجي عندنا individual affaire اول سيغمون اللي شفنا في هاد لابارتي هادي.
comment va-t-on les chercher كيفاش غادي نقلبوا عليهم bien sûr c'est tout simplement بنفس الطريقة باش كيجيو عندنا الكليون دافير individuel نعاودو نرجعو نبدا comment va-t-on les chercher نرجعو نطلعو باش نقول كيفاش أستاذ d'accord donc en réservant directement كيجيو عندنا بلا réservation directement أولا كيدوزو عند ان سنترال دو ريزيرفاسيون أولا هو كيريزيرفي با ان كوريسبوندون كيريزيرفي عن طريق شي شخص كيعرفو هو وكيصيفطو لينا بطبيعة الحال دونك ها ليكزومبل دونك بنفس الطريقة هذيك ديال الكليون دافير انديفيدويل بنفس الطريقة كي كنتعاملو مع دي زوتر qui sont les besoins et les attentes نتاع هاد لي كليون هادو même segment précédent نفس الشيء نفس الطريقة بالنسبة للسيجمون لي دازو juste comme particularité complémentaire كيتزاد عندهم حوايج اخرين اشنو هو une reconnaissance du client et plus précisément la reconnaissance de la société prescriptrice donc كيبغيو انك tu vas les connaître تعرفوا هو كشخص داكور وماشي تعرفوا كشخص تعرفوا على اساس انه يمثل واحد الشركه اكس يغريك انا كنعرفك انت كانسان انت سميتك فلان بفلان ولكن ما كنعرفش لو بوست نتاعك نو انا خاصني نعرفك انت كانسان ونعرف لونتربريز اللي انت كتمثلها une offre complémentaire plus touristique d'animation au cours du séjour. Donc, il aime des offres complémentaires. ما غاديش يجي هو غير باش يدير des réunions, d'accord? Mais aussi, il veut faire des réunions. Il veut faire un travail, mais en même temps, il veut faire des activités touristiques et des activités d'animation. Une offre packagée, d'accord, sous forme de package. Donc, ma كيبغي يفكر في والو كيبغي لا شومبر البيي الترونسبور لا نوريتور لا ريونيون كلشي كيكون مجموع مع بعضياتهم دونك شومبر بونسيون كومبلي على حسب لا ريستوراسيون سال دو ريونيون اللي هي بلينيير اللي عباره عن مدرجات عزيز عليكم كيبغي يكون كومبلي داكشي كومبلي داك لا ريونيون تعطيه لي زيليمون تاعها اللي هما كاملين بطبيعة الحال داك لو كيت نتاع البيانفوني افيك دي ستيلو افيك دي بابي افيك وكا نسى وكا ما كانش عنده الوقت باش يفكر يجيب داكشي بوغ اون ريزون لا بوغ اون اوتر ضروري خاصك تعطيه سكو نابيل لي كادو دو بيانفوني اولا الكيت نتاع البيانفوني اللي كيكون عبارة عن كارطابل عنده واحد اجندا ستيلو اي انسي دو سويت Maintenant, le segment affaires des congrès et conventions. Segment affaires, congrès et conventions. C'est presque la même chose parce que le séminaire هو عبارة عن واحد التظاهر واحد l'événement d'accord l'événement هو واحد عبارة عن réunion هي دي réunion هي séminaire d'accord هاد السيمينار مادموزيل مسيو شنو الفرق بينها وبين الكونغري كونفونسيون سي كو الاولى قلنا اللي هي كتكون ريزيدونسيال كتكون انترن كونفيرونس انترن يعني كتكون داخله ديال الناس اللي كيشاركوا فيها هما ديال واحد لونتربريز او لا واحد الاداره عموميه او بمعنى اخر الاشخاص اللي مخول لهم يحضروا في لا كونفيرونس اللي شفنا توتالور هما اشخاص ديال لونتربريز انا ماشي في لونتربريز ما يمكنش ندخل عندنا لي كونغري لي كونفونسيون كنعيطوا على اي واحد عنده اهتمام بالموضوع يمكن يدخل يمكن يخرج ما عندناش اشكال بيان سور هاد الكليون دافير اللي جايين عن طريق لي كونغري لي كونفونسيون ce sont des participants au congrès et conventions qui se déroulent dans une zone de chalandise de l'hôtel donc les qui يكونوا لي بارتيسيبون هما دي كليون اللي كيجيو فين بلاصه لواحد لوطيل بطبيعه الحال la durée moyenne entre 2 et 3 jours حتى 5 jours حتى 5 jours حيت يقدر يجي واحد الشخص ويقعد نهار
يجي يدخل لواحد لاتولي، لواحد الورشه ولا لواحد موضوع ويمشي بحالاته. وكاين واحد اخر يجي يقعد سيمانه ولا يجي يقعد 5 ايام، يقعد في جميع الورشات. كاين اللي قاعد نورمال. مي بحال كنجمعوا المده الزمنيه وكنقسموها على العدد ديال لي كليون، شنو كنلقاو بان لا موين كتبقى عندنا توجور لا موين اللي هو ارقام ما يمكنش ناخذ بها 100%. هاد الكليون اللي هو دو كونغري مادموزيل مسيو، علاش كيجي عندنا؟ علاش كيجيو عندنا؟ داكور، كيجيو عندنا تو سامبلومون باسكو سي دوطخ نوتوريتي، على حساب المصداقيه نتاعنا وعلى حساب المكانه نتاعنا وعلى حساب الثقه ديالنا ديال الناس اللي عندنا بيان سور. كومون فيان-تيل؟ كيفاش كيجيو عندنا هاد الناس هادو؟ اون ريزيرفون ديريكتومون. كيجي عندك ديريكتومون، الو انا جاي عندك، داكور. et c'est lui qui va réserver. Bon ماشي هو كليون، يقدر يكون هو، يقدر يكون ان كيلكان خدام عنده، يقدر يكون لا سكرتير، يقدر اي واحد، داكوغ. مي كنقصدو هو ولا عن طريقه ديريكتومون بجميع لي مويان ديال الريزيرفاسيون، انترنت، تليفون et ainsi de suite. Hôtel recommandé par un tiers. ان تيير، انا طرف ثاني، انا طرف ثالث. باسكو الطرف الاول هو لو كليون، الطرف الثاني هو لوطيل اللي غيستقبلو، اي الطرف الثالث هو انا جيتي في لوطيل، عجبني لوطيل، كنعرفك نتايا انت بغيتي تجي تسافر تمشي لذاك المدينه، كنقول لك اودي راه داك المدينه كاين فيها واحد لوطيل اكس الي بيان. D'accord? Donc ça s'appelle recommandé par un tiers. En passant par des intermédiaires tels que syndicats d'initiative centrale de réservation. Donc deux intermédiaires, un intermédiaire واش هو une agence de voyage. intermédiaire هو وسيط عن طريق الوسيط اللي هو agence de voyage. non ماشي agence de voyage. sinon الا كنت تجي عن طريق agence de voyage غنقولوا لك كليون دافير agence de voyage. دونك انت كدوز عن طريق ان intermédiaire اللي هو بحال مثلا النقابات، بحال مثلا سونترال دو ريزيرفاسيون، بحال مثلا البارح j'étais en train de lire des choses et après j'ai vu بان عندك موريتانيا لغات الفيزا او لا لغات الشروط ديال الفيزا لعند من الشروط ديال الفيزا لعند لي كليون دافير، لعند لي كليون دافير. انت كليون دافير غتاخد واحد الفيزا من عند، الا بغيتي تدخل موريتانيا صالحه ليك لمده نتاع عامين، فيزا وحده صالحه ليك لمده نتاع عامين، دخل خرج البيي كيما بغيتي. مي باغ كونطخ حنايا مواطن عادي بغيتي تدخل لموريتانيا خاص ضروري تكون عندك فيزا. ما غاديش تفوت المده، واحد المده اللي طويله، نو، مده اللي هي محدده. يقدر يحددوا لك فيها دخول خروج، يقدر يديروا فيها شهر، 40 يوم، 15 يوم، 3 شهور، داكوغ. مي بوغ كليون دافير حيدوا داك الحواجز ودايرين المده نتاع 2 زون، 2 زون، داكوغ. دونك علاش شنو هو السبب؟ قالوا لهم بان اي واحد بغى يجي عندنا، بغى يستافد من هذا الاوفر هذا، خاصو يكون جاي عن طريق الاتحاد العام لمقاولات المغرب، سي جي ام. دونك الاتحاد العام لمقاولات المغرب اللي هو واحد الاتحاد، داك واحد السانديكا اللي كيجمع جميع تقريبا جميع رجال الاعمال اللي كيعندنا في المغرب بيان سور. فوالا ان اكزومبل اللي كان اللي لقيت، فوالا بارطاجيت معكم باش نبين لكم هادوك كليون دافير. راه ميم حتى او نيفو نتاع الفيزا، راه كاين عندنا فيزا كتسمى فيزا افير، كاين فيزا ايتوديون، كاين فيزا توريزم، كاين فيزا افير. فيزا افير ما كتعطلش. عندك جوج ديال الانواع تاع لي فيزا اللي ما كيعطلوكش، اللي هي فيزا افير اي فيزا دبلوماتيك. فيزا افير، فيزا دبلوماتيك في البلاصه كتجي كتحط كيكاشا وكيوكسي الله يعاود، داكوغ، ما كاينش فيها اشكال. باغ كونطخ فيزا فواياج ولا فيزا سونتي ولا فيزا توريزم ولا فيزا ايتود داكوغ كتعطل واحد شويه تفاعسين. مي افير اي دبلوماتيك ما كنتعطلوش فيها بيان سور. كيفاش كيجيو عندنا هاد الناس هادو هنايا؟ داكوغ، كيفاش كيجيو عندنا هاد الناس هادو هنايا؟ عندنا البانوتاج اللي هو سي جايه من لي بانو، داكوغ. كيلقاو لا بوبليسيتي، يعني البوبليسيتي هنايا كنقصدو بها بجوج بهم، فلاير او لا بانوتاج اللي هي لا بوبليسيتي. بريزونس اكتيف دون دي زوفيس دو توريزم، دونك لي زوتيل كيكونوا حاضرين في مجموعه نتاع المؤتمرات حتى هما في
في مجموعة ديال دي صالون ديال التوريزم في مجموعة ديال دي صالون ديال التوريزم وداك لوم دافير كيكون مشارك يبخي كيدير علاقة ولا كيدخل اون كونيسونس اون كونتاكت افيك لوتيل. عندك بارتناريا كتكون دي بارتناريا اوكي بين مجموعة نتاع سي ار تي سي تي تي دونك هذا الكونسي ريجيونال دو توريزم هذا الكونسي ديبارتمونتال دو توريزم دونك المجلس الجهوي للسياحة بطبيعة الحال. عندنا لي بوبليسيتي دون لي جورنال دونك كيكون هذوك لي زوتيل كيديروا البوبليسيتي في لي جورنال اي اكسيون ريلاسيون بوبليك دونك لا ريلاسيون بوبليك اللي هي العلاقات العامة احنا شفناها في الموديول اللي قبل كيفاش كتكون هاد ليفينمون تاع العلاقات العامة. كي المويان امبلويي دونك اشكون هما لي مويان امبلويي عند طريقة الناس هادو هنايا طريقة الناس نتاع كليون دو كونغري دونك ايتابليسمون دو بروشور دوتيل اتراكتيف خاصك انك كاين مويان امبلوي اشنو الوسائل اللي ممكن نستعملو باش ناتيريو هاد الناس هادو هنايا خاصك تصاوب ايتابليسمون اي كريي لا كرياسيون ولا لا كونسيبسيون ديال دي بروشور اوتيل دونك كتب داكو بحال شو فورم ديال دي كاتالوج باش توزعهم ولا باش تعطيهم للكليون باش انهم يقدروا يجيو عندك. Réalisation de produits support publicitaire donc vous allez faire des publicités et la publicité ما يمكنش اننا نديروا لا publicité الا sur internet الحاجه الاولى sur les réseaux sociaux الحاجه الثانيه et bien sûr dans des بحال مثلا الاتحاد العام لمقاولات المغرب كما قلنا tout à l'heure d'accord et bien sûr dans les journaux les magazines عندك الجرائد والمجلات داكور مي اش من الجرائد واش من المجلات الجرائد والمجلات اللي هي مختصه سبيسيفيك تو سكي ايكونوميك داكور تو سكي ايكونوميك création de produits spécifiques adaptés غادي دير دي برودوي اللي هو تسميك برودوي افير tourisme d'affaires ou la congrès ou la séminaire et comme ça les clients اللي بغاو يجيو يحضروا راه بيان سور كيقدروا يكونتاكتوك وينسقوا معاك ولا يتبعوا ويتشراو معاك. عندنا ماتنون لي كليون افير اي سون بارتي ساليناهم بالانواع نتاع لي سيغمون نتاعهم داكور بالانواع نتاع لي بيزوان لي زاتونت نتاعهم. ماتنون اون فالي فوار عندك لي زوتر سيغمون فهاد لي زوتر سيغمون كي عندنا لي فامي لي فامي مادموزيل مسيو واحد هو سي ان سيغمون عنده لي بوزوان تاعو حتى هما كيتعددوا بيان سور حتى هو كاين عنده تبارك الله مجموعه تاع لي بوزوان اوكي دونك لي فامي شنو نقصدوا بلي فامي لي فامي كنقصدوا بها ان كوبل افيك انفون couple avec enfant d'accord هذو هما الفامي ما غيجي عندي انايا couple homme et femme c'est pas une famille c'est un couple هذاك غادي ندخلو في الكاتيجوري نتاع في السيكمون تاعو mais une famille c'est couple avec enfant les enfants parfois prescripteurs ils influencent choix نتاع البارونتال donc شكون كي نورمالمون اللي كي ديسيدي ولا اللي كيحدد لنا la destination pour qu'on va voyager d'accord ce sont les parents d'accord mais شكون كيدفعهم لعندها ce sont les enfants d'accord ce sont les enfants ce segment est un complément idéal au segment affaires donc كيكمل هاد الكليون de famille d'accord la segment famille تيكملوا les clients d'affaires et ils sont excellents ils sont bien d'accord et ils sont idéal هي bien. Puisque la majorité des déplacements ont lieu durant des congrès, les offres d'une politique enfant attractive doivent concentrer la famille avec enfants de 1 à 12 ans. D'accord? Donc, le client, la catégorie, il y a le segment, les famille, donc famille avec un couple avec enfant. D'accord? Donc, je nous le dernièrement, ou le qui واحد الحاجة اللي هي un peu c'est joli. اشنو هي هو انك يكون عندك انت المؤتمر داكوغ مثلا مو جو سوي ان شاف دو فامي ان بابا شوي انفيتي باش انني نمشي نحضر في واحد المؤتمر داكوغ كاين عندي لا بوسيبيليتي اشنو البوسيبيليتي هو انني نجي انديفيدويل نجي بوحدي اي جو في بارطاجي لا شومبر مع ان كيلكان داكوغ الحاجه الثانيه اللي هو انني غادي نجي بوحدي
où je vais habiter dans la chambre tout seul, d'accord. الحاجة الثانية هو أنني que je vais venir où je vais prendre chambre double, je vais apporter avec moi نجيب معايا ma femme, d'accord. ولا la femme d'affaires تجيب معها son mari, d'accord، باش يحضر ولا باش يحضر في مؤتمر. et الحاجة الأخيرة هو أنني غادي نجي وغادي غادي نجي moi et ma famille، d'accord. غالبا تيقبلوا هذا لو سيرفيس هذا ما خاصوش يفوت واحد المبلغ، واحد العمر تاع 12 عام، داكور. مي سي با ان كريتير اسونسيال، ماشي مؤشر ولا معطى اللي هو خاصنا نحترمه بزاف وبزاف، داكور. شنو كيولي لو بابا، داكور. لو بابا جاي باش يحضر في المؤتمر، داكور. اي يجيب مع لا فامي نتاعو، ولا فامي نتاعو ما حد هو كاين في المؤتمر، ما حد لا فامي نتاعو واكلين شاربين ناعسين مساريين، داكور. دونك حنا كنحسبوا عليهم في لا فاكتور بطبيعه الحال اللي غتجي في الاخر اللي هي طالعه. الوغ إلا جاو عندنا هاد الأشخاص هادو بحال هاكا، داكوغ، لي فامي كليون أفير افيك فامي، داكوغ، ولا كليون فامي، دونك عندنا دي بوزوان. هاد لي بوزوان سورتو بحال كنقولو من 0 حتى ل 12 عام، من 0 حتى ل 12 عام، داكوغ. يعني كي عندنا صفر، وصفر هو مازال ما دارش العام 6 شهور، ولا راه عنده 8 شهور، ولا داكوغ. هاد لي كليون هادو عندهم دي زاتونت. لي زاتونت نتاعهم كتمثل في أول حاجة شنو هي؟ عندك إلا كان عندهم ان انفون دو 0 à 3 ans، دو 0 à 3 ans خاصو يكون عنده ان اسباس بي، ان اسباس بيبي اللي هو البارك نتاعو، اللي هو لو لي نتاعو، اللي هو الشوف بيبغون اللي كيسخن الرضاعه، اللي هو مجموعه الحوايج. لي بيبي ايكيبمون كومبليمونتير، شوف بيبغون شوف بيبغون هي ديك اللي كتلك لا ماشي كتسخن الرضاعه، الشيز هوت، دونك لا شيز اللي كتكون عاليه على حسب يتغدى الماكله مثلا يكون قاعد على شيز. عندنا لو طالكي وولكي. لو طالكي وولكي هو كنقولوا حنايا الراديو بحال الراديو مثلا ديال البوليس. دونك هو شنو كيتسمى؟ كيتسمى طولكي وولكي، ماشي كيتسمى راديو طولكي وولكي، داكوغ. راديو طولكي وولكي. دونك شنو هي طولكي جايه من تو توك يعني انك كتهضر، اوكي. اي وولكي تو ووك يعني انك انت كتمشى. دونك ممكن انك تهضر وتمشى، حيت قبل كانوا بغيتي تهضر خصك انك تبقى قاعد في الفيكس باش انك تجاوب. دونك اين فوا ولات عندنا طول وولكي انك ممكن تهضر، وممكن انك تمشي لاي مكان، وممكن انك تواصل مع الاشخاص تكون ديريكتومون معهم. دونك خاص يكون عندك طولكي وولكي كيفاش كيكون تاع اللعاب، داكور، بحال تاع اللعاب. شنو هو الهدف؟ حيت الا كنتي نتايا هنايا وكان لو بيبي بعيد عليك، داكور، باش تعرفوا واش فاق ولا لا، كدير بحال هذاك الطولكي وولكي. اون فوا كيفيق كيغوت، اون فوا كيغوت انك كتسمعو بان راه غوت وتمشي عنده، بيان سور. هذا هو الدور تاع الطولكي وولكي. اي بيان سور ان سيرفيس دو بيبي سيتينغ هي اون في ولا اون فام. اون في ولا اون فام غالبا تكون اون في، كتكون اون في ولا اون فام هي اللي كتكلف بلو بيبي، لانه اون فوا في الوقيته ديال الخروج ديال الاباء ولا العدم الحضور نتاعهم، غالبا كنلقاوهم دي زانيماتريس في دي زوطيل. دي زانيماتريس بيان سور هي اللي كتكلف، هو سان سيرفيس اللي هو بيون كيتخلص. عندنا دو 3 à 2 ans، دونك ابتداء من 3 حتى ل 12 عام. هاد لي زونفون دونك بيرسون ابار اونتيير، دونك انهم كيتحركوا، يسو انديبوندون، ما كنهزوهمش، ما كنديروش، دونك كيكونوا انديبوندون، داكوغ. الوغ ils sont de part entière, espace jeu, اليوم les espaces jeux disponibles à la réception, donc يكونوا des jeux, des chaises, des bibliothèques، داكوغ. ماشي بالضروري اننا نلعبوا الكره، نبقاو كنجريو مورا الكره مثلا، مي اون بو افوار دي جوي. وهاد لي جوي هادو كي ستيمول لانتيليجونس يعني كيحفزوا الذكاء ديال الاشخاص، بيان سور. دونك اسباس دو جو ديسبونيبل في لا ريسبسيون. لي ليغون راكم كتعرفوا الالعاب تاع ليغو، ليفغ مكتبه كما قلنا خصهم يقراو، غي دو شوسي، سياج، rehaussé, pardon, siège, taille d'animation, des animations locales et réception. Donc خصك دير لهم l'animation بطبيعة الحال، دير لهم des activités ديال l'animation باش ما يملوش، اوكي. اي عندك rehaussé et ressort de siège. et ressort de siège يعني siège تيكون فيه دي نيفو،
كرسي تيكونوا فيه دي نيفو داكور. ما حد كنت كتبغي، ما حد لونفون كيكون صغير كديريه المستوى الاقل، ما حد لونفون كيولي كيكبر انت كتحاول تجر المهم الكرسي كيكبر، بمعنى كرسي انه كيكبر كيتمدد ما كيبقاش كيولي بحال دوك السلم تيكونوا كيتمددوا بيان سور. عندنا بلوس دو 2 ans اكثر من 12 عام يساجي دادولت، يساجي دادولت يعني يقدر اننا حنا نبيعو ليه على اساس انه adulte d'accord. Donc les jeux et animations doivent être plus ciblés et comportent une partie culture et ludique. Donc هنا من 0 حتى ل 12 عام اشخاص اللي هما عزيز عليهم يلعبوا، عزيز عليهم يجريو، عزيز عليهم يرسموا يكتبوا يغوتوا انسي دو سويت. مي باغ كونطخ بلوس كو 2 ans لا بيرسون كتولي زين، كيولي كيرتاح شويه، كيولي كيشد الارض كما تيقولوا داكور. دونك خاصك تعطيه دي زاكتيفيتي اللي هي كيتوش لا تيت، كيتوش لا تيت اللي بمعنى انه الثقافه ديال لا كولتور اي انسي دو سويت. كال بريستاسيون سبيسيفيك، دونك واش كاين شي حاجه اللي هي مختصه لعند هاد الاشخاص هادو؟ وي alors disposer d'un certain nombre de chambres communicantes ou spacieuses. Donc les familles, les clients à faire avec famille, d'accord, ils aiment beaucoup avoir des chambres communicantes. Et une chambre communicante, mademoiselle, monsieur, une chambre communicante راها سهله d'accord. بحال مثلا دابا حنا عندنا في القسم هذيك اون شامبر نورمال، الا بغينا نديرو داك لا شامبر نرجعها اون شامبر كومونيكونت داكور، غادي نفتحو ليها اون باب عند لو ترو كلاس داكور. لو ترو كلاس مثلا لا كلاس اللي كنا حنا فيها في المعهد القديم كانت عندنا اون شامبر داك لا كلاس اون بورت، ووسط داك لا بورت داكور شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا اون اوتر بورت. بون حنا كنعرفو شنو واقع تما كاين داكور. الوغ شامبر كومونيكونت اللي هو انك نتايا هادوك لي زونفون، دوك لي زونفون كتولي انت كتحكم في الدخول والخروج نتاعهم في لانوي بيان سور عن طريق اش؟ كدير اون شامبر كومونيكونت ما كتكونش كتطل على برا، ما كتطلش على برا ولكن كتطل لداخل بيان سور. يعني الداخل والخارج كنعرفوه شكون هو بيان سور. كتسمى عندنا كتسمى عندنا شامبر كومونيكونت، تسمى عندنا شامبر كومونيكونت. عندنا gratuité de l'hébergement si l'enfant partage la chambre avec des parents. دونك عزيز عليهم انك انت تنقص ليهم في البري ديال لا شامبر الا كان هو il partage la chambre avec ses parents. شكون هو هذا؟ سي بلوس كو 2 ans، اكثر من 12 عام داكور، اكثر من 12 عام حتى ل 14 عام اوكي. دونك خصك تحسب ليه غراتوي الى انه كيبارطاجي لا شامبر مع سي بارون. دونك اكثر من 12 عام نورمالمون، اكثر من 12 عام لوطيل ما كيقبلوكش انك نتايا تدخل مع لونفون تاعك، ما يدخلوا معك لا شامبر. عندك خاصك تشوف لي اون شامبر اللي هي بوحدها موني اونفون. دونك دي موني اونفون، وين فوا كنقولوا موني اونفون يعني كنقصدوا لي همبرغر، لي بيتزا، لي هوت دوغ، داكشي اللي كيكون عزيز على لي زونفون خاصك دير ليهم حتى هما الشيف دو كويزين ولا لو ريستوراتور خاصو يرد البال لعندهم بطبيعة الحال. عندنا ماتونو كليون اللي هو سينيور. كليون سينيور مادموزيل مسيو، شكون هما لي سينيور؟ لي سينيور هما شيبانيين داكور، هما شيبانيين et se caractérise par un pouvoir d'achat plus élevé. غالبا تيكونوا دايرين لاباس داكور. بوركوا؟ باسكو كي تكون في داك المرحله شيباني عنده دارو، عنده طوموبيلتو، ولا خدامين، هو شد لا غوتريت، ما بقاش عنده المصاريف بزاف ديال القرايه وديال الزواج، سي بون كلشي بخير وعلى خير. يعني داكشي اللي كيدخل ليه داكور كتسمى يعني كيستافد منه هو بيان سور غوتريتي ماشي ديال المغرب، غوتريتي ديالهم هما ديال برا داكور. من غير باش نصحوا باش ما تمشيوش غالطين. alors il se caractérise par des pouvoirs d'achat plus élevés, tu connais le pouvoir d'achat très élevé que la moyenne de tout en étant fort consommateur. مع العلم انه كيبقى هو ان غران كونسوماتور، واحد الكونسوماتور اللي مزيان كيلي بيان. Une cible senior s'adresse à des personnes plus que 65 ans. celui باش نسمو حنايا عندنا تاهي سونيور كنجيو عند الاشخاص كنقلبوا على الاشخاص اللي في عمرهم اكثر من 135 عام بطبيعه الحال. 135 دونك هادي بجوج، دونك 65 عام. 65 عام ما خاصوش
Et bien sûr, ça commence à 65. Ça commence à 65. Même des retraités. Et moi, je ne savais pas qu'on était des retraités. Quels sont les besoins et les attentes نتاع الأشخاص هادو؟ Les besoins et les attentes, ils sont similaires à l'individuel اللي هو اللي شفنا في أول حاجة. d'accord. غير هما عزيز عليهم أنهم يكون عندهم دي شومبر اللي هما توين. شومبر توين اللي هي une chambre double, deux lits séparés. Chambre double, deux lits séparés. D'accord, que tu maintenant chambre twin. Alors, numéro de téléphone de médecin. Numéro de téléphone de médecin. Parce que pourquoi? Parce qu'on a un peu qui sont âgés, qui sont vieux, d'accord, qui sont vieilles. خاصهم الرعاية الطبية اللازمة. Donc, خاص أنك توجد لهم des numéros de téléphone اللي غتكون disponible معهم دائما. Qui sont les prestations spécifiques هاد الاشخاص هادو هنايا نتاع السينيور نتاع الشيبانيين. d'accord. ils aiment des téléphones et télécommandes à touche. عزيز علي انك تعطي التليكوموند ولا تعطي التليفون اللي عنده لي توش. d'accord. يكونوا هاد لي توش بلو لارج. يكونوا لي توش اللي هما بلي لارج. d'accord. يكونوا لي توش اللي هما كبارين بحال لي توش ديال الفيكس اللي كيكون داير بحال اللي كيكون ماشي بالخيط اللي كيكون بورتاتيف. Alors, la demande réveil digital à affichage numérique illuminant. Donc, عزيز عليهم دير لهم الغيفي. الغيفي ولا الساعة اللي غادي تكون اللي هي كومون إلي ديجيتال. الساعة ديجيتال اللي هي إلكترونيك. داكور. يكون فيها أرقام إلكترونيك. يكونوا فيها تكون فيه لا لوميير. سورتو في لا نوي تكون فيه لا لوميير. بوركوا؟ باسكو الناس عندهم شيبانيين وما حد الشيباني غادي ما حد عندك لورغانيزم نتاعو الجسد نتاعو يعني كيفقد مجموعة نتاع الطاقة ولا مجموعة نتاع الفونكسيوناليتي نتاعهم. barre d'appui dans la salle de bain. barre d'appui d'accord هي شي بحال كنكونوا طالعين عندنا في المعهد. في المعهد وسط المعهد كنكونوا طالعين من الأقسام. شنو عندنا واحد سميتو ديال إينوكس. الجوانب ديال الدروج فيهم الإينوكس. دوك الإينوكس شنو هو الدور نتاعهم؟ الدور نتاعهم باش ما تطيحوش. الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هو كتسمى باغ دابوي. واحد الحديثه كنتورط عليها. حنا هاد الباغ دابوي ما كايناش في الدروج مي كتكون في لاصال دو بان. كتكون في لاصال دو بان كدار باش انه الكليون ما يطيحش باش ما يزلقش يطيح. اوفر دي بلان سبيسيفيك يكونوا عنده كتكون كتقدم مجموعه تاع لي بلا يعني الناس اللي عندهم القلب الناس اللي عندهم السكر الناس اللي عندهم الحديد الناس اللي عندهم الزنق الناس اللي عندهم الكوليسترول الناس دونك كدير مجموعه تاع دي بلا بيان سور لي تكون ادابتي لاج نتاعهم. Mademoiselle, monsieur, les clients اللي هما seniors. Maintenant, les clients ont le segment اللي هو tourisme individuel agence de voyage. Donc, tourisme individuel agence de voyage. قبل كنا كنشوفوا affaire يعني الكليون دافير. داكور. هنا كليون individuel عادي شخص عادي انا انت هم هن نحن ما عندناش مشكل اي واحد فينا بطبيعه الحال. ولكن واش جروب نو سي individuel. مال هاد الكليون اللي هو tourisme individuel جروب اشنو كنقصدو به اولا كي سون لي زافونتاج نتاعو. D'accord. Qui est-il? Donc, ce sont des agences de voyage. Ce sont des agences de voyage. Mais les agences de voyage, هما اللي كيقلبوا على هذا الكليون هذا أولا أنت كتمشي كتقلب على une agence de voyage. أنت اللي كتقلب une agence de voyage qui réserve un hôtel par l'intermédiaire d'une agence de voyage. La réglementation se fait soit en direct sur place, soit moyen de voucher. Donc, عندك أنت الأشخاص اللي هما individuels كيبغيو يسافروا. داكور. غالبا كيستعمل لك اجونس دو فواياج. بوركوا؟ باسكو لاجونس دو فواياج كما قلنا انه كيستافد من داك لا ريدكسيون تاع البري الثانيه كيكونوا اقل من عند انك الا مشيتي دزتي لعند لوتيل ديريكتومون. وشنو كيدير لا ريزيرفاسيون؟ اما كيديرها انت انا الكليون دافير دا ماشي الكليون انديفيدوال اما كنعيط عليك قبل اولا حتى كنوصل تنقول لك راه بغيت ان شومبر. اها. Qui est-il maintenant inclusive tour. Inclusive tour, d'accord. أولاش كنسميوه individuel agence de voyage. It's the same.
Il s'agit de clients ayant réservé à l'hôtel dans un cadre de programmation de voyage. Donc, هو client جا عن طريق l'agence جا عند l'hôtel عن طريق l'agence de voyage اللي بعت لك هي واحد لو فورفي بعت لك واحد لو فورفي bien sûr. Alors, بعت لك programmation نتاع voyage brochure d'un tour opérateur. La revente s'opère par l'intermédiaire des agences de voyage. La réglementation s'effectue sur voucher. Donc, إما كتجي نتايا directement, d'accord, عند l'hôtel directement, ولا كتمشي عن طريق اللي هو voucher. والفوتشر كاين فيه إما voucher individuel ولا voucher اللي هو ديال لو جروب بطبيعة الحال. دونك دابا نتا جيتي لهنايا اش جيتي لهنايا individuel بوحدك. Comment va-t-on chercher كيفاش غادي نقلبوا على هاد الناس هادو par démarche commerciale auprès des tours sélectionnés préalables. Donc, انت كدير la publicité chez qui? Chez, bien sûr, les tours opérateurs. كدير la publicité باش يعرفوك وهما يجيبوا لك les clients. الحاجة الثانية participer لعند لي صالون. كتشارك في مجموعة ديال المؤسسات اللي هي مؤتمرات ندوات داكور اللي تكون عندها علاقة بالتوريزم اوكي باش انك انت تمشي وتحضر ويشوفوك الناس وتتعرف انت تعرف وغادي تعرف en même temps. Alors maintenant fidélisation et développement des contrats. Fidélisation et fidélisation. Est-ce qu'on peut fidéliser les clients? Oui, bien sûr, on peut le fidéliser. Bien sûr, pourquoi? Parce que c'est facile à faire. Pourquoi? Parce que هو باش يسافر خاصو يدوز عند une agence de voyage. هو محتاج لينا وحنا محتاجين ليه دونك نديرو معاه une relation. Comment vient-il dans notre hôtel? كيفاش كيجي عندنا؟ كيجي عن طريق agence de voyage. عندنا سيغمون لي جروب سيغمون ديال دي جروب. فهاد لو سيغمون هذا مادموزيل مسيو دونك شكون هما هنا الا كان في الاول عندنا ان انديفيدويال داجونس دو فواياج حتى عندنا هنايا ان جروب دون اجونس دو فواياج. واش كيعرفوا بعضياتهم؟ وي. ما كيعرفوا بعضياتهم؟ نو. ماشي مشكل. اما يمكن اننا نجمعوا الجروب معرف مع بعضياتهم ولا نجمعوا الجروب ما معرفش مع بعضياتهم سي با ان بروبليم. كي سونتيل سو سيغمون est composé des clientèles groupes constitués réunissant un minimum de 15 personnes émanant d'une agence de voyage. Donc ce segment est composé des clients de groupes. Donc des personnes d'accord constituées. احنا اللي كنصايبوهم. Pourquoi? Parce que كاين اشخاص ما كنعرفوهمش bien sûr. Le groupe خاصو يكون فيه minimum 15 personnes. 15 personnes يجيو عن طريق agence de voyage أو يجيو عن طريق l'autocariste أو يجيو عن طريق التور opérateur كيتسموا لينا les groupes. D'accord? Et ceci en deux types distincts. On se cite de distingue bien sûr deux groupes. Bien sûr ممكن نقسموهم لجوج ديال المجموعات اللي هي متباينة. Alors le premier groupe اللي هو potentiel moins de 5 passagers dans l'année et surtout programmation avec anticipation limitée. D'accord? Limité. Alors ça veut dire quoi? Donc 5 passages dans l'année. 5 passages. D'accord? يعني يقدر يجي ويمشي هذاك لو كليون داكور حتى اقصى مده اللي هي 5 باساج بيان سور. باساج هنا كنقصدو فيه الفوا 5 ديال المرات يقدر يجي ويمشي. يعني بونكتويل كتسمى هذا بونكتويل. جروب سيري des 5 passages dans l'année programmés à l'avance par un même intermédiaire. D'accord? Donc de série ça veut dire quoi? كيجي كيحدد لك كيقول لك بون في الشهر الاول غنمشيو لهنا والشهر الثاني غنعاودو نرجعو تما نمشيو هنا الشهر الرابع غادي نمشيو تما هنا. يعني كيحدد لك هو محدد لك لو ليو ولكن نتايا كل مره كتشوف كيلكو شوز دو نوفو وتقدر تمشي 4 حتى 5 المرات في العام. Quels sont les besoins et les attentes de les clients, mademoiselle, monsieur? Les besoins et les attentes, ils sont super simples et faciles. Même ils se déplacent ensemble, les organisateurs et les clients sont chacun des besoins et des attentes لهما spécificités. Donc كل واحد فيهم عنده les spécificités نتاعهم الخاصين. شكون هما؟ عندك لو كليون وعندك l'organisateur.
كل واحد عنده احتياجات اللي هي خاصة. بالنسبة للورغانيزاتور، الاحتياجات ديال لورغانيزاتور مادموزيل مسيو هي اكسي فاسيل à l'hébergement. D'accord? Donc, l'organisateur qui va organiser le voyage de groupe, d'accord? خاص يكون عنده facilitation accès facile عند l'hôtel يتناقش directement مع l'hôtel. Emplacement réservé اللي هو juxtaposé à l'hôtel. Donc خاصك l'hôtel يتوفر عنده un parking, d'accord? باش انك انت tu dois être juxtaposé ça veut dire donc انا جبت لي كليون في ان سيركوي داكو حطيتهم في لوطيل ما مشيتش نخليهم خاصني دائما نبقى تما كنراقب هاد لي كليون نتاعي. اها عندك شنو اخر sécurité des biens et dans le bus. Donc la sécurité, donc des biens ديال الحوايج ديال الكليون ديال الوراق et ainsi de suite, et sécurité dans les bus بطبيعة الحال على حسب la vitesse et ainsi de suite. عندنا l'interlocuteur privilégié لازم يكون واحد الشخص انك هو يهضر معاهم بطبيعة الحال. et service bagage مشى ليهم الباجاج قلب معاهم عاونهم ما تخليهمش بوحدهم. chambre clé room service room list donc خاصك تعطيهم ولا توجد لهم لي كلي داكوغ. خاصك توجد لهم دي زانفورماسيون اللي كيكونوا في لا شومبر. وشنو هاد لي زانفورماسيون؟ فيش دو بوليس فيش داكوي دي بليون مسائل بحال هكا داكوغ. هي كتدخل في لا بوبليسيتي مي انت بحال كتعرفها بلي كاين عندنا في لوطيل عن طريق داكشي اللي شفنا قلنا سيمانه ولا 10 ايام هنايا داكوغ كتعطيها ليه بيان سور. accueil privilégié داكوغ دي غيد اي دي شوفور. بحال غادي يجي يطلع هاد السيد الشيباني هذا داكوغ هاد السيد الشيباني ولا هاد السيد ديال الجروب دونك كتبقى تعيط ليه بسميتو انك تحترمو بطبيعه الحال. غادي تحترمو هادشي اللي كيطلب لورغانيزاتور. بالنسبه للكليون اشنو من الحوايج اللي كيبغي؟ personnalisation de l'accueil. يدير لي واحد لاكوي اللي هو يليق بالشرف فيه داكوغ. مثلا دي فلور مثلا دي زابلوديسمون مثلا دي مو دي بيانفوني سويا البيانفوني على سلامتكم مرحبا بكم داكوغ. دونك سي كوشوز اللي هو مهم. client personnaliser l'accueil individuel avec la langue du client. إلا كتهضر بلا لونغ ديال الكليون تكون أحسن. كتهضر بلا لونغ ديال الكليون تكون أحسن. عندك connaissance préalable du programme. Donc c'est pour cela حنايا بحال كيكون عندنا مؤتمر دونك من أول الحوايج هو كنصاوبو بروغرام. كنصاوبو واحد الكيت كارطابل ستيلو باش الكليون كيجي كيقلب كيلقى شنو فيه كيلقى فيه البروغرام وكيلقى فيه مجموعة ديال لي دوكومون اللي غادي يحتاجها في داك ليفيرمون نتاعو بيان سور. connaissance préalable et bien sûr chambre اللي هي chambre twin عربية سي chambre twin bien sûr. آخر حاجة comment va-t-on chercher؟ حنا بغينا نلقاو هاد الناس هادو هنايا حنا بغينا نلقاوهم خاصنا أول حاجة نديرو دوكيومونطاسيون كوميرسيال سبيسيفيك. دونك كدير الإشهار في دي دوكيومون فلاير ديبليون كاتالوج بروشور يعني أي دوكيومونطاسيون كوميرسيال بيان سور ممكن أنك أنت تستعمل فيها. عندنا لكل مو دوكيومونطاسيون ما قلناش لي مويان كوميرسيال لي مويان شنو قلنا لا كوميرسياليز لا دوكيومونطاسيون يعني واللي باش تكون في التلفازه ولا في الراديو. دوكيومونطاسيون كنقصدو انها تكون في جريده في وثائق بيان سور في الجرائد. هذا هو اللي كنقصدو جرائد او لا مجلات انسي دو سويت. الوغ فيديليزاسيون دو لا كليونتيل اكزيستونت. فيديليزاسيون غتحاول انك نتايا دير المستحيل انك نتايا دوك لي كليون الى جاو عاوتاني يرجعوا عندك راه سي كيلكو شوز كي بيان خصهم يجيو يعاودوا يمشيو عندك بيان سور. participation au salon spécialisé. تشارك في دي صالون سبيسياليزي وفي هاد لي صالون سبيسياليزي مادموزيل مسيو كيقدروا يكونوا الكليون عادي
يقدروا يكونوا عندنا دي كليون في اي بي، دي كليون دافير، دي كليون مي يقدر يكون ماشي يقدر كيكونوا عندنا دي كليون اللي هما عاديين يجيو عندنا. بحال مثلا دابا كتكون شي معرض نتاع الفلاحه ولا راه الاولى الاهم الناس اللي غادي يمشي غادي انا يا استاذ تقول لي الفلاحه ما الفلاحه، وانا مالي غادي يجيو انت عندك ستاجير يقول لك راه عندنا مؤتمر نتاع الفلاحه، وانا مالي، انا مالي. مي الا كنت عندك ديال السياحه مثلا انك غادي تمشي غتحضر تما كاين بوركوا، باسكو انك انت تحضر باش لي كليون يفون يتعرفوا عليك، لي كليون يتعرفوا عليك وبيان سور يعرفوا عليك المعلومات، ياخذوا دي كونتاكت، ياخذوا دي كارت فيزيت، ياخذوا باش اون فوا لو كليون دو غروب الى بوزوان ديال شي حاجه دونك راه il va vous appeler bien sûr. Participation ديال دي salons. Et آخر حاجة partenariat avec les acteurs institutionnels locaux. دونك خاصك دير اتفاقية مع المجالس الجهوية اللي هي لوكال اللي كنقصدو بها اللي هي محلية، اللي هو محلية. اوكي مادموزيل مسيو، دونك زدنا واحد 6 ديال الدقائق تقريبا نفس المدة الزمنية اللي فاش بدينا هي اللي زدنا. Oui. داكوغ دونك s'il vous plaît mademoiselle monsieur est-ce qu'il y a des questions? Mademoiselle, monsieur, est-ce qu'il y a des questions, s'il vous plaît? Parce que maintenant, j'ai une séance avec l'agence de voyage première année et Raked Qalia. Est-ce qu'il y a Non, des questions, mademoiselle, monsieur? Non, monsieur. Non, monsieur. Oui, Amina, merci Non, beaucoup. Quelqu'un non, d'autre? monsieur. لبنى الصوت كيتسمع مزيان، أمور ياديك. وي مسيو كيتسمع مزيان. الله يسخر، يعني كونيكسيون اليوم مزيان الحمد لله. اوكي دونك يوسف